صباح الخير وجمعة مباركة للجميع من شركة ريان هومز، من مشروع ميم تاورز في سنتر محمود لار الجديد يني محلة. البرج الأول في الطابق السادس حاليا، والبرج الثاني في طابق رقم 8. البرجين راح يكونوا 12 طابق بعد ما ننتهي من الإنشاءات. هاي الإطلالة من طابق رقم 8 في إطلالة جبلية، وإطلالة على الخدمات الخارجية اللي هي مسبح للكبار، مسبح للصغار، منطقة شواء، حديقة لألعاب الأطفال، ومصف سيارات. المسافة بيننا وبين العمارات اللي جنبنا بعيدة نسبيا وبتعطي خصوصية. بلش يظهر عنا إطلالة بحرية على طابق رقم 8. طابق رقم 12 إن شاء الله بتكون الإطلالة أحلى. المشروع بجهز بشهر 7 2022، وإن شاء الله عملنا هذا الأبديت عشان المستثمرين الحاليين اللي مشترين في المشروع. متبقي عدد قليل من الشقق، فللتواصل معنا على الفيسبوك أو على الرقم الموجود على الشاشة لأي استفسارات.